function is more activation in the renal angiotensin of the solar system. مش كده؟ عشان كده لازم انت تبريك السايكل دي بأي طريقة. كده نقول لك رهيب على الأقل صباح تقيسه وبالليل تقيسه. تدخل طوال انك تظبط الكليه اذا كان يشوها اذا كنت عايز تسوي واضح الكلام ولا واضح؟ دي سياسيه من الرينال انجيوتنسين الدستور سيستم. انا قلت لكم حاجه بسيطه جدا في العلم ما قلتها. الان جابوا حاجه جديده اسمها انجيوتنسين ريسبتور بلوكرز. دي الانجيوتنسين كونفرتنج انزايمز بيمنعوا الانزايم مش كده؟ لا في حاجه ثانيه بتخلي الانجيوتنسين يطلع لكن بتمشي تعمل شنوها؟ ووركينج للريسبتور اسمها انجيوتنسين ريسبتور مش نفس الوظيفه نفس الغرض بس الاليه مالها ممتاز مختلف جدا وده اجد منه اسمه روزاتان مشهور جدا تلك بعض المتفقين اللي موجودين لكن الان اسمه روزاتان ده لكن المحصل النهائي بتاعته مالها بس هنا ده بيلغي الانزيم وده بيفجر ايش بقى؟ اوكي ناو here we are نجي الهرمون الثاني الاكتيفيشن اوف فيتامين دي انتوا عارفينه كانوا عليه بسرعه شويه. As you know from endocrine physiology اخذت الاكتيفيشن اوف اخذت الاكتيف فورم اوف فيتامين دي. الفيتامين دي is considered as steroid بنعده مع الستيرويد هرمون عشان الاستراكشر بتاعه الفيتامين سي. تصل من وين بتجيب الفيتامين دي؟ الالترا فايولت ريز تسقط على السكين في ماده اسمها 7 ديهيدروكوليسترول. هتحول ال 7 ديهيدروكوليسترول لحاجه اسمها كول كالسيفرول. الكول كالسيفرول يطلع على الدم يمشي على الليفر. الليفر في البوزيشن نمبر 25 تاخذ فيه هيدروكسيل جروب بتعمل حاجه اسمها 25 هيدروكسي كول كالسيفرول. ال 25 هيدروكسي كول كالسيفرول ده هيمشي على الكلاوي ويحصل له هيدروكسيليشن كمان في البوزيشن نمبر 1 بواسطه انزيم اسمه 1 الفا هيدروكسيليز انزيم. ال 1 الفا هيدروكسيليز انزيم لما نعمل هيدروكسيليشن في البوزيشن نمبر 1 الاستراكشر هيكون عباره عن 1 25 داي هيدروكسي كول كالسيفرول which is the active form of vitamin. which is the active form of vitamin. 125 داي هيدروكسي كول كالسيفرول which is the active form of vitamin. الاشياء هذه الان في المساله if the patient is having chronic renal failure ما يمكن يطلع ال 1 الفا هيدروكسي. بالتالي ما حيتكون عنده هنا شنو اكتف فورم اوف فيتامين. صحيح الباراثايرويد هرمون بيعمل ستيميوليشن للكلاوي عشان بتطلع ال 1 الفا هيدروكسيليز انزيم. هذا صحيح. لكن اذا كان الكلاوي اصلا فيها فيلر فيها فشل اذا ما حتقدر تطلع اصلا شنو ال 1 الفا هيدروكسيليز. يقوم بعد ذاك ال 1 الفا هيدروكسيليز ده هياخد الهيدروكسيل جروب في البوزيشن 1 ويعمل ال 125 داي هيدروكسي كول كالسيفرول ده الفورم اوف فيتامين دي وش از اكتف اللي عنده علاقه بالريجوليشن بتاع الكالسيوم. لان واحد سال سؤال يقول الباراثايرويد هرمون ما برضه بيرفع الكالسيوم. ليه ما كان الجسم يستغنى عن الفيتامين دي لوجود الباراثايرويد هرمون وبالتالي التركيز بتاع الكالسيوم في الدم حتى لو في فشل كلوي ما يكون فيه هنا شنو مشكله لانه الباراثايرويد هرمون الفيتامين دي بيعمل ارتفاع للكالسيوم مش كده؟ والباراثايرويد هرمون برضه يعمل هنا شنو بيعمل ارتفاع للكالسيوم. فالواحد سال السؤال ده قال ليه ما نستغنى عن الفيتامين دي للباراثايرويد هرمون؟ ايوه يا اخوي ها؟ ياخذ الكالسيوم من العظام، والكالسيوم وصل الدم كيف اصلا؟
السؤال بتاعي هنا الكالسيوم اللي موجود في الدم ده وصل الدم كيف اصلا؟ ها؟ من وين؟ من وين بيجيب الكالسيوم يجي؟ من الطير. من الطير، وش يوم بعد ذاك من الطير؟ من الانتستين من وين؟ البلد. اللي بيشيلوا من الانتستين بيودوها البلد منه. ما باراسايرويد هرمون؟ ليه؟ ليه ما باراسايرويد هرمون؟ لأنه الباراسايرويد هرمون ما عنده ريسبتر أصلا في الأسبوع الانتستين. الباراسايرويد هرمون ما عنده اصلا. اخر واحد هيك تعالي تعالي يا اختي ثواني. ايوه ايوه انتوا الاثنين ايوه حاجه جوديه. بسرعه بسرعه بس ها اجلسي يا اختي بس. انا ما استحي اطلب واحد من المصر. ابغى يطلب الناس طيب ايش كنت بقول؟ الباراسايرويد هرمون ما عنده ريسبتر ما عنده يا اخي ما عنده. يعني لو انت سبت الباراسايرويد هرمون لحاله ما يمديه يجيب الكالسيوم من الانتستين اللي عنده ريسبترز في السمول انتستين. نعم باراسايرويد هرمون استيميوليت فيتامين دي تو ابزورب كالسيوم from the small intestine اللي هو يبقى العامل الاساسي لوجود الكالسيوم اصلا من الانتستين في الدم هو عباره عن شنو؟ يبقى in patients with chronic renal failure ما يمديه يطلعوا منها شنو؟ 1 alpha hydroxylase enzyme and that will lead to decrease in the concentration of calcium. وبالتالي patients with renal failure has hypocalcemia. The normal concentration of calcium is about 2.2 إلى 2.6 كم بالملي ايكوفلنت؟ نضرب في 2 بس. ها؟ 4 من 10 إلى 5 من 10 ملي. كانوا الكالسيوم تكابو هنا شو ها؟ تكابو. التركيز القديم مثل اللي شغالين به 9 إلى 11 و 10 ونص بعض الكتب. الجرام بير هنا شو ها؟ 36. قواعد نعم. قاعد بتوزع الالكترون. شوف في كم الكترون الصوديوم كيف واحد في 2 8 1 11 الكترون. بوتاسيوم ها 2 8 8 1 ها 16 18 19 وهكذا. عدد الالكترونات في المدار الخارجي هو اللي بيحدد هذا الكلام في الكيمستري. اوكي now patients with chronic renal failure حيكون عندهم هنا شو ها؟ hypocalcemia. اللي جاي شو ها؟ from the activation of active form of the نجي للإلكتروبويدي خطوه قبل كده مش كده؟ ايش بيعمل؟ formation of RBCs عبارة دقيقة. دقيقة يعني عبارة مهزوزة ما طويلة. formation of the blood cells. يا ابدا absolutely no. هو اسمه يورستو. هو اسمه يورستو. يورستو معناته شنو؟ ما عنده صلاح في رواية التوصص. وما عنده صلاح اصلا في الكتب. ها؟ مش ريجوليشن. العبارة اللي بتقول الكتب عن الفسيولوجي عبارة قوية جدا بتقول لك الدينامو المحرك لعملية تكوين كريات الدم. أنا أتذكر السنة اللي فاتت في الام جبت العبارة دي. ميجر ريجوليتر اوف ار بي سي فورميشن. يعني تعيش العملية بتاعت تكوين كريات الدم الحمراء في أوضاع مزرية في حال غياب الإلكتروبويد.
معظم الإرثروبويتين حوالي 90% منه is coming from the kidney. عشان كده اسمه الثاني renal erythropoietic factor. renal erythropoietic factor REF REF renal erythropoietic factor renal erythropoietic factor. وليه بنحب الاسم ده ليه؟ لأنه بورينا إنه هو جاي من In clinical practice, patients with chronic renal failure will have anemia. هذه العلامات. لأن بيجونا في المستشفى مرة أو عفوا مرتين أو أحيانا 3 مرات في الأسبوع ياخذوا حقنة بعد السربوت الموضوع ده. The best for treatment of anemia of renal failure, the best for treatment of anemia of renal failure is the application of insulin. ده أحسن حاجة. أنا بنحكيله intravenously or subcutaneously twice or 3 times a week. حاجة بتاعت 50 ملغ بالجرام بالويت. غالي جدا، الحملة غالي، ثمن غالي جدا. يجي مرتين أو 3 مرات في الأسبوع حسب الأنيميا بتاعته ويرجع. ودي علامة كذلك كده شوها. الكورونيك كده الفيل عندهم هنا شوها، عندهم هنا. نجي اللي بعده نتكلم عنه الآن الناس كثير جدا، إنه الكيدني أورجيزم بروستاجلاندينز. نعم. دي واحد من المواضيع الفيري انترستنج الآن. If you have interest زي ما قلت للأولاد، أنا عندي فيكم interest يمشي يشوف في الكتب البروستاجلاندينز طالع من الكدني عنده علاقة بالرينال فيزيولوجي. يعني كان في بيبقى ده أنا عاوز أشوفه، ما قلت ما في أصايمنت، ما في درجات، ما عندي أي شيء، ما عندي ها أشوف تقول لي بيجي يكلمني في التليفون يرسل لي إيميل اللي عنده معه كلام مختصر جدا لكنه مهم جدا. Prostaglandins which are produced by the kidney وفي ذات الوقت عندها هنا شوها related في هرمون بعض الكتب بيكتبوا شكله زي الانزيم كده يقولوا هرمون اسمه ريناليز. The renalase is the hormone produced by the kidney and facilitates the degradation of catecholamines. تكسر الكاتيكولامينز. لا غير البروستاجلاندينز لحد. الريناليز لحد. يعني كده 1 2 3 4 5 حاجات دي مثلا هرمون produced by the renalase is the hormone which is facilitating the degradation of catecholamines. بالتالي في الرينال فيلير ماله هرمون ما بيطلع مش كده؟ قبل يفسر الهايبرتنشن كذلك البيشنتس هنا شنوها؟ الرينال فيلير لانه الكميه بتاعت الكاتيكولامينز بتكون مالها بتكون عاليه والكاتيكولامينز الزايده ممكن تساعد على ارتفاع الشعر على الارتفاع بتاع الضغط بتاعنا. Okay? Now reaching the end of the first session before giving you a chance for questions if you have. The message I would like you to conceive the session of today in particular that we have been talking about the functions of the kidneys in general. And we have seen that the first and the most important function of the kidney is actually the regulation of the extracellular fluid osmolarity. That's followed by the regulation of the extracellular fluid volume. And we talked about the importance of osmolarity in clinical practice as the base for the application of intravenous fluids. The kidneys are very important for excretion of endogenous products of or waste products of endogenous metabolism like proteinuria, like creatinine and uric acid. The role of the kidney in the regulation of acid-base balance can never be emphasized. The kidney is now as an endocrine organ producing renin, angiotensin-aldosterone system, which leads actually to elevation of blood pressure. We talk about the role of the erythropoietin in the process of RBC formation and the importance of the kidney in this regard. And the kidney is very essential for the activation of active form of vitamin D. Patients with chronic renal failure are likely to have hypertension, they are likely to have anemia, they are likely to have hypocalcemia,
they are likely to have increase in blood urea, increase in creatinine, and increase in uric acid. Do you have any question, please? Yes. ما في سؤال معناته واحد. يا فاهمين أي حاجة؟ يا ما فاهمين أي حاجة؟ ها؟ فاهمين أي حاجة. طيب البداية ركز معي كويس جدا. أقرأ الليلة أقرأ في السؤال. اسمع الكلام الله يهديك. ركز كويس جدا، ما تذاكر خبر الجاي حتكون صعبة جدا. صعبة مرة. ركز كويس جدا وحاول بنفس الوقت. أول حاجة تعملها يعني حاول الآن لما ترجع البيت طلع ورقة وقلم، حاول اكتب الكلام اللي قلته من راسك. انت كاتب تعال في الكراس تمام؟ ناحية الكراس حاول اكتب من راسك ساعة نص ساعة ساعتين يتذكر الزول ده شوي. حاجة لو قلتها هنا شو اكتبها. ما مشكلة هتختبر نفسك انت تذكرته قبل شوي. قد لا تستطيع انك تكتب كل حاجة. وممكن in the very beginning اقول له 2 أو 3 بالكثير مع بعض. في ورقة واحدة حاول اكتب النقطة، بعد ذاك افتح الكراس تختبر الذاكرة بتاعك. كل مرة تبقى لك احسن، لأنه أحسن حاجة تعملها you just keep listening وتكتب بعده مع الدكتور. ده الصح كده. الصح يعني الصح على كده شباب تكتب بعده المحاضرة. ده كلام سهل. افتح الكتاب اللي انت بعد اقرا الكلام اللي انا قلته ده كويس جدا جدا. وافتح بعد ذاك الكتاب اللي انت بتذاكر منه. زي ما انت عايز تفتح جايدو، عايز تفتح كونسايز، عايز تفتح كلو. انا بنصحك بيه في الرينال فيزيولوجي بالذات كتاب اسمه فيزيولوجي written by ليندا كوستانزو. هي امرأة female professor of physiology. We have very nice book اسمه فيزيولوجي بس. فتشوف حتى في النت ليندا كوستانزو. يلا تذاكر منه على الكلام اللي انا بقوله تكتب منه. اذا حبيت قاعد يقول كلهم وسايز ما في لاست بس لكن طوالي اول باول عشان ما تحصل لك مشاكل. كل محاضره حتكون نشوها اصعب من ان شاء الله.